السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة الرابعة من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على الطرق المختلفة لتشغيل الكود البرمجي من شاشة الإكسل دون الحاجة إلى الولوج أو الدخول إلى شاشة ال VBA الإديتور. فهيا بنا. معنا اليوم ملف إكسل تم كتابة 5 أكواد في الملف، أسمائهم باللون الأسود المحددة هنا. الطبيعي أن المستخدم عندما يتعامل مع الإكسل لن يتعامل مع شاشة التحرير أو شاشة البرمجة، والمفروض أنني كمبرمج سوف أقوم بكتابة الكود، لكن لابد من إتاحة هذا الكود داخل الإكسل بحيث أن المستخدم يستطيع أن يفعل هذا الكود وينفذه دون الولوج إلى شاشة التحرير أو الدخول إلى شاشة البرمجة. عندنا 5 طرق لتشغيل الأكواد عن طريق شاشة الإكسل دون الدخول في شاشة البرمجة أو شاشة التحرير. ال5 طرق هي باللون الأحمر هنا، أن احنا نستخدم زر نموذج أو زر مسمى ActiveX أو شكل أو مفتاح في لوحة المفاتيح أو أيقونة. فابتداء زر النموذج. زر النموذج قائمة Developer من Insert في التاب كنترولز، من Insert في عندي زر تحت الفورم كنترولز أدوات النموذج في بوتوم، زر أضغط عليه في أي مكان، أضغط وأسحب وأترك. بمجرد تحديده وترك الفأرة سيظهر لي شاشة الماكرو وفيها جميع الأكواد التي قمت بتنفيذها في هذا الملف. أنا عاوز أربط هذا الزر بإيه؟ بالكود اللي هو اسمه color sample. الكود color sample ده فيه مجموعة أوامر بيغير ألوان الخلايا. اختار الكود، اسم الكود، وأعمل أوكي، فيظهر عندي الزر بهذا الشكل. ممكن أصغر، أغير الحجم، هنتحدث عن تفاصيله في حلقات قادمة، لكن مبدئيا بمجرد أن أقوم بالنقر بعيدا عن هذا الزر أصبح الزر فعال. لاحظ أن المؤشر أصبح يد. إذا قمت بالنقر عليه سوف يتم التنفيذ فعليا، وفعلا قام بالتنفيذ. الكود بيغير لون الداخلي للخلية C8 إلى اللون الأحمر، ويغير اللون الداخلي للC10 إلى البينك، ويغير اللون الداخلي للC12 إلى الأصفر. ده أول شيء. سيتم إغلاق هذه الشاشة. المستخدم عندما يفتح الإكسل سيجد هذا الزر، إذا ضغط على الزر يستطيع مباشرة أن ينفذ. إذن ده أول شيء، أول طريقة، ربط زر نموذج بكود. الطريقة الثانية زر ActiveX. في نفس الشاشة في الإنسيرت نجد إن في مجموعة تسمى أدوات الActiveX، الأدوات التفاعلية، وهناك أيضا زر. نضغط على الزر ثم أضغط وأسحب حتى أقوم برسم الزر، وعندما أترك لن يحدث شيء، بخلاف زر النموذج. في هذه الحالة لن يحدث أي شيء، لكن لابد من النقر عليه دبل كليك. دبل كليك فتح شاشة برمجة كود خاص برايفت سب، ثم كتب اسم الزر، ثم الشرطة السفلية، ثم حدث الكليك، حدث النقر. يعني إذا حدث النقر على الزر المسمى بكوماند بوتوم اللي هو هذا الزر، ماذا يفعل؟ يفعل ما بداخل الكود ما بين سب واند سب. أنا أريد ربط زر الأكتف بالفاليو سامبل اللي هو الكود المكتوب هنا. يبقى أنا ما عليا غير إني آخد هذا الكود، ممكن أعمل له كات كنترول إكس من لوحة المفاتيح، أو كوبي كنترول سي وأضع الكود هنا، أو أكتبه مرة أخرى. إذن الكود المكتوب هنا لن ينفذ إلا إذا وقع حدث النقر على الزر كوماند 1. ماذا يقول هذا الكود؟
يقول هذا الكود أن يريد في البي 6 أن يضع قيمة 345 والبي 8 يضع كلمة أشرف. البي 12 يغير حجم الفونت للبي 12 ب 18 ويضع قيمة في البي 12 نيو كود. نغلق. أنا لن أشغل من هنا، سوف أغلق الشاشة وأقوم بالنقر على الزر. بمجرد البعد عن الزر والضغط خارجا ثم الضغط عليه مرة أخرى لن يعمل. ما المشكلة؟ المشكلة أنك يجب أن تغلق هذه الأيقونة ديزاين مود، لأنك الآن في وضع التصميم. يبقى مفاتيح الأكتيف إكس إذا قمت برسمها ووضعها على الشيت أو ورقة العمل لابد بعد ما تنتهي من التصميم أن تغلق زر ديزاين مود. الآن سوف أضغط على ديزاين مود، أغلقت الزر يصبح الآن فعالا. لكي أعود مرة أخرى أضغط ديزاين مود، أصبحت مفتوحة، أستطيع نقل الزر في أي مكان وعدم تفعيله. نقرأ مرة أخرى، أصبح الآن فعالا ولا أستطيع نقله. هضغط كليك عليه، بالفعل قام بتنفيذ المطلوب. يبقى ربطنا كود بزر أكتيف إكس. نأتي على النوع الثالث. النوع الثالث إضافة insert شكل. إضافة insert وأختار أي شكل من الأشكال. ممكن مثلا أختار هذا الشكل. أختار هذا الشكل. الشكل بالنقر عليه من الزر الأيمن ثم assign ماكرو، ربطه بماكرو، فتظهر عندي شاشة الماكروس. كل أو جميع الأوامر التي تم كتابتها في هذا الملف سوف تكون أمامك. نريد ربط الشكل بالكود الثالث اللي هو الباترن سامبل. أختار باترن سامبل ثم أوكي. بالنقر بعيدا أصبح الشكل فعالا. الآن إذا ضغطت على الشكل سيتم تنفيذ الكود المسمى باترن سامبل. ماذا يقوم بفعله هذا الكود؟ يقوم بتغيير الأرضية أو الخلفية الخاصة بدي 10 ودي 12 ودي 14 ودي 15 بوضع باترن بقيمة معينة. سوف أقوم بالضغط عليه. دي 10 12 14 15 أعطى تشكيل للخلفية أو الأرضية الخاصة بكل خلية من الخلايا. يبقى استطعت ربط الكود بشكل من الأشكال. الطريقة الرابعة هو ربط الكود بمفتاح في لوحة المفاتيح. بمفتاح في لوحة المفاتيح. كيف؟ أذهب إلى ديفلوبر من أيقونة ماكرو أو Alt زائد F8 سوف تظهر شاشة الماكرو أو شاشة الأكواد. سوف أختار الكود المرتبط بلوحة المفاتيح Selection ثم من زر Options سوف يظهر لي كنترول زائد. يجب أن أضع هنا حرف من حروف الكيبورد أختاره بحيث بعد ذلك إذا ضغطت كنترول مع هذا الحرف سيتم تشغيل هذا الكود مباشرة وتنفيذه. يفضل بالطبع أن لا تضع حرف من الأحرف المستخدمة، يعني مثلا كنترول زائد سي نسخ، كنترول زائد في لصق، فلا تضع سي أو في مثلا، لأنك إذا وضعت سي فقد لغيت عملية النسخ بلوحة المفاتيح. فسأختار أي حرف من الأحرف الغريبة، كنترول كيو مثلا، ثم أوكي، ثم أغلق الشاشة. الآن من لوحة المفاتيح سوف أضغط على كنترول وأظل ضغط على كنترول مع الكيو. بالفعل تم تنفيذ الكود. ماذا يفعل هذا الكود؟ Selection. يقوم هذا الكود باختيار الخلايا من أول F3 إلى H5 ثم يعطيها اللون الأخضر، ويقوم باختيار الخلية F9 والخلية H7 ويعطيهم اللون الأزرق أو الأكوا.
وبالفعل تم التنفيذ. يبقى استطعنا ان احنا نربط، وامسح هذا واعيده مرة اخرى، كنترول مع الكيو في لوحة المفاتيح، تم تنفيذ الامر. يبقى ربطنا الكود بحرف من الاحرف الموجودة في لوحة المفاتيح. اخر طريقة هي طريقة الايكون. فعندنا في شريط كويك اكسس نستطيع أن نضغط رايت كليك ثم نختار مور كوماندز، ثم من الليستة التي على اليسار سوف أختار ماكروز يعطيني جميع الأوامر والأكواد المكتوبة. أريد أن أربط الكود المسمى بميث، أختار ميث ثم أضغط على زر آد، سوف يضاف هذا الكود هنا، ويمكنني إعطاء رسم للأيقونة غير هذه الرسمة عن طريق موديفاي، ثم أختار أي رسمة وليكن مثلا هذا الوجه الضاحك. أوكي. نجد أن الوجه ظهر عندنا هنا كأيقونة. الآن إذا ضغطت على هذه الأيقونة سوف يتم تنفيذ هذا الكود اللي هو مثل. ماذا يقول هذا الكود؟ هذا الكود يقول sheets.add، سوف يضيف ورقة عمل. بالطبع إذا وضعت الأبستروف، هذه العلامة الأبستروف قبل الكتابة، فهذا لا يعتبر أمرا، لا يعتبره أمرا، وإنما يعتبره كومنت أو تعليق، وبالتالي لن ينفذ هذا الأمر. سينفذ هذا الأمر worksheets.add. لماذا كتبت الاثنين؟ لأن الاثنين سيان، يعني يمكنك كتابة الأمر بهذا الشكل worksheets أوراق العمل نقطة add هو أسلوب أو طريقة، أو أكتب sheets هي أيضا أوراق العمل دوت add يعني أضف ورقة عمل، أضف شيت جديد. سأنفذ هذا الأمر، لكن لا ينفذ هذا لأنني وضعت قبله أبستروف. سوف أقف في الإكسل وأضغط على الزر على الأيقونة، أجد أنه أضاف شيت 4 بالفعل. سنعود مرة أخرى لشيت 1. دعني أمسح كل هذا، وسنبدأ بالضغط على الزر الأول، الزر الثاني على الشكل على الأيقونة، أضافة شيت 5 من لوحة المفاتيح، كنترول مع الكيو، قام بالتنفيذ. هذه هي الخمس طرق التي نستخدمها في تنفيذ الأكواد دون الولوج أو استخدام شاشة البرمجة. وبكده إن شاء الله نكون وصلنا لنهاية حلقة اليوم. إن شاء الله في الحلقة القادمة بإذن الله سنتحدث عن الوصول لجميع الخصائص والأساليب الموجودة في الفيجوال بيزك، أين هي وكيف تتعامل معها، ثم كيف نتعامل مع الهيلب، ثم كيف نقوم بتشغيل الكود خطوة بخطوة لنتابع ما يقوم بتنفيذه، ثم كيف يمكن ضبط اللغة العربية وتشغيل اللغة العربية في برامج الفيجوال بيزك. نراكم إن شاء الله في الحلقة القادمة، ودمتم على خير.